الطيارة يا أسطورة نينجا. من زمان أنا أعرف ما يقولي هي لا الله يحميكم كل برد. يا رب الحكمة. يا رب هاي رد الفعل. ايش؟ تسرح الدروب. طالع انت مثل ما طلعت ضرب بالارض. امين يا كلاب. تعالي عندي تيم ضربوني راسي. معك سلاح؟ السلام عليكم. مين الكلب ده؟ يلا على الوقت يا كلب اللوت. خليني ألوت. الله صال. القم جاسس عندك تعال خلنا نرضخهم. يلا Excellent work. ياخذ عمره. ولا يبارد فيك. لا
اخذك ابو شكرا، ما منك فايدة. وكنت احسن. تكنس تكفى تكفى. انزل على وجهك. تعال يا كلب امانه. ليه؟ لا تجي عندي والله. انزل الثاني. تعالي يا زكي، ما في احد حولي، تعالي. دم، خلى الدم ما معي دم يا كلب. عليك. خليني اخذ دم واجيك. تعالي يا كلبة، ما في احد، تعالي ساعديني وتصي دوري لي دم. تعالي هنا. الله يا عزيزي، استغفر الله. لا والله لا فنشت مقلاة. استر يا رب. مين ما الكلب؟ مين الكلب؟ انا ما يلعن الكلب. العالة اخذ دمي، الله يعافيه. تعالي فوق في دم. وينه؟ بس إذا يعني لازم انا اروح يوم فاديا الاصابات كذا يعني. والله لقيت ضمادات. عندك يلا يلا امانه. جا الكلب. وين في رصاص اخضر. ما معي. في واحد اخ واحد يمشي الخمر. ياو جيم خذ رجلك. ابو شفا يلا يا رب، يلا يا ربي، يلا يا ربي. ആ യാത്ര ഏജൻസിയുടെ മുമ്പ് കംപ്ലൈന്റ് ചെയ്തിട്ടുള്ളതാ.